سلام سلام، معكم سكينة. نجرب منتجات مشهورة في عالم التجارة الإلكترونية ونقول لكم إلى مليحة ولا لا. كي نقول لكم منتجات التجارة الإلكترونية معناها المنتجات اللي تتباع en ligne، سواء تلقاوها في مواقع التواصل الاجتماعي ولا حتى في التلفزيون. هذوك المنتجات الناس اللي يبيعوا فيهم يخسروا عليهم دراهم الإعلان باه يوصلوا لأكبر عدد ممكن من الناس، و généralement يجيبوا لنا إعلانات تاع الشناوة اللي مبالغ فيها. donc أنا وش قررت؟ نشري المنتجات ونجربها ونقيمها حسب تجربتي الشخصية، وانتم تقرروا تشروها ولا لا. اليوم شريت هذا الرموش المغناطيسية اللي مشهورة في العالم كامل، منهم أشكال وأنواع. كاين اللي يجيو فيهم رموش double، يجي واحد الفوق وواحد لتحت، وكاين هذو اللي يجي معاهم ايلاينر تاعهم spécial. eyeliner هذاك هو مغناطيسي، ماهوش عادي كيما اللي نشرو فيه، ديروا غير خط صغير برك والرمش راح يلصق بكل سهولة. انا اللي ما نعرفش ندير اللصقة وكل مرة نوسخ يدي ونوسخ عيني. من اول مرة ركبتهم جاو ما شاء الله. راكم تشوفوا déjà في التجربة. صراحة هذيك الملقط اللي يجي معاه ما عنده حتى فايدة، المادة تاعو بلاستيكية تلصق ما شاء الله. اكيد كي تجبدوه بالقوة راح يتنحى، لكن فوق عينيكم ما نظنش الا راح تجبدوه بيديكم ولا à savoir. Il suffit تحطوا هذاك الرمش ça y est ما راحش يتنحى. المليح فيه ايضا انه يستعمل شحال من مرة، tant que هذيك المغناطيس يقعد intact راح يقعد ديما يلصق. شوفوا كيفاه راهو يتنحى بكل سهولة، و même كي رجعته المرة الثانية رجع ولصق. donc كاين شوية من هذاك liner. صح ما عرفتش نستعمل هذاك الملقط، الله غالب مانيش موالفه، بصح صراحة لصق deux fois بنفس الخط تاع liner. التجربة قدامكم وتجربه حقيقية. ها هوكم المغناطيس اللي راني نحكي لكم عليه، و même كي تعاودوا تحطوه في ال boîte d'emballage تاعو يلصق بكل سهولة، لانهم دايرين واحد السلك حديدي هكا يلصق فوقه الرمش. الحاجة اللي ماهيش مليحة في هذا الرموش المغناطيسيه هي l'eyeliner تاعو، قرعته صغيرة وزيد كأن حسيتها تفض ليه، لكن كي سقسيت قالوا لي باللي يتباع وحده تقدروا تشروه. نتمنى انه ال produit تاع اليوم عجبكم والفيديو كان خفيف وظريف عليكم. هاو كيف تمسحوا الايلاينر بكل سهولة. نتمنى تدعموني وتبارطاجوا الفيديو، ومع السلامة.